Okay، نخرجوا من عنده. What is this؟ نخرجوا من عنده. واقيلا طولنا عنده الليل. Okay، وين كنا رايحين؟ ايه، كنا داخلين للدار باش نديرو هكا ونديرو هكا، وما عندنا ستيكات، وجيب لنا حبة stick وجيب لنا axe وحطو هنا. خدمنا axe. Okay، خدمنا axe. Okay، عم بك راني حاب ندير، بصح راني خايف كون ندير مزرعة يجي لي هذاك المزارع الاخر وتصبح حالة غير مرضية لها، غير مرضية لها. كنسي نفتحو هذو اذا تجي شيء. هذا رجع خير. Okay، راحو نستكشفو وش كاين ثم. Okay، ندورو لهنايا نعومو شوية، بصح كون نعوم ماكش كيف نخرج. ايه، ماكش كيف نخرج. هذا بكون نحطو، هذا نحطو عند باب داري. استنى، هذا انا ما يتكسر بالحديد. لا لا لا، جيب هذا حطو عند باب داري. عنده حطو هنا. شوف شوفوا شوفوا خاوتي، شو. Oh، what is this؟ What؟ ولا ما نقدرش نخبطو، ربما لأنه في منطقة لا أستطيع خبطه فيها. حطو هنا. هنا نقدر. بين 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 بين. Okay، لو كان نحوه منه خاطي يخرب المنظر، ونديرو هوكو. Okay، ونحطوه، لازم نحطوه في منطقة جيدة. وانك دخلت هيا وين؟ يه، انك داخل وين؟ روح روح اخرج. داخل لهنا والله. Okay، لازم نحط سرير واحد اخر. Okay، لازم نحط هذا ال crafting table تاعنا، خليه هنا، ما نديهش، عندي وحده في الدار. Okay، هذا ما جيناش ليه، هذا جاي المسبوع. Okay، واقيلا نبدل داري الاخرى عندك. خاطي ما فهمتش هذا علاه جا داروا على المسبح، ما فهمتش. Barrel، إيه، جبنا هذا ال barrel. جيب هذا عنده مسبح في داره، هذا بين يا جبنا ال axe وضربوا بال axe، نضربوا بال shovel يا اخي يا ودي. هاكا نقدر نخرج. Oui، نقدر نخرج. Okay، لهنا نقول لك كاين مخرج واحد اخرى لهنا يروح. يو، وش شفت؟ شو البعيد على المشمولو. اوه، ال biome تاع ال jungle واقع. Okay، حندير عفسة شوية، يعني I am sorry بس لازم نديرها. وراهي داري. Okay، وراي crafting table، وين راهي ال crafting table؟ داري ربما راهي هنا. اين منزلي العزيز؟ اين منزلي؟ Okay، فقدنا يو، قطة قطة، مياو، قطة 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 هربت. Okay، رحلة البحث عن المنزل الذي اختفى ويتبع. Okay، قطة قطة، مياو مياو. Okay، راني نتبهلل، I am sorry خاطر راني نتبهلل. اوه، سامحونا. وراهي داري. خويا، هاي لك crafting table، ما داري من يا ذاك. جيب لنا هذا يا الباب تاع المنزل، حط ال barrel. ما نقدرش، نسيت بلا ما نقدرش نحط ال barrel تاعي لهنا. وراه وراه. Okay، كان عن بالي اختفى، كان عن بالي اختفى. Okay، ال barrel حطوه هنايا عند الدخلة. Okay. ما نسحقوش نخرجو. okay نكملوا الحلقة خاوتي ولا واش؟ okay لازم نلقى طعام. طبعا هذا تختيم هذه اللعبة، وما انا نوريكم اللعبة Free Fire، وريتها لكم نص، مش غير نص العالم، العالم قاع يعرفها، وريتها لكم هذه اللعبة ما علاباليش شنو. و Minecraft اللي مازال ما ولدش يعرفها، نجي نوريها لكم خاطي باينة تعرفوها بلا ما نوريها لكم. okay لهنا مزارع، وانت لازم تاكل الجزر باش تولي ماشي مسالم، باش تولي نقول لك حفصة. اعطيني تشوف نديهم انا اليوم. انا اروح ناكل. اخرج انت، اي روح حر انت، روح حر، قلت لك روح حر، سيك روح حر. عاود دخلت والله، عاود دخل، اروح ما قلت لك روح تعقب عليا. كيما مانيش نشوف انايا. او مات. Okay ونديرو لها. okay نحو كاع هادو، حنبنو مزرعة تاع، طبعا باينة حنبدلو البلاصة، باينة حنبدلو البلاصة حنسكنو، باينة حنديرو منطقة جديدة وحنوسعو، حنبنو ديران ونقتلو التنين ونروحو في رحلات كهفية كيما ذاك، كيما مصطفى Game Over يروح يقول لك كهف ال diamond وما علاباليش، نديرو كيما دار هو مصطفى Game Over. وكان بالي بلا الفيديو الصوت تاعو حيخرج عفسه واحدة اخرى، بصح ان شاء الله تكونوا تسمعوا فيا خاطر نهضر بعقلي. okay نكمل ندو هادو. okay عم بالي جا الليل، دوك نروح للدار مني نرقد ان شاء الله ما يكونوش رقدوا لي في الاخر تاعي الفرش تاعي. okay حرفيا جا الليل، ما عليش البلاصة هذه مليحة، تلقاهم قاع راحوا يرقدوا. okay ندي هذه وهذه، لقطنا 21 وحدة. كي نروحو للدارنا عن بالي دوك نلقى واحد راقد فيها، دوك نلقى. قلت لكم انا مسقم لك البلاصة على جالك. نوض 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 نوض، خلينا نرقد. نوض دوك يجي لي الاخر، دوك يجي لي. okay دوك ها من الاولها نبداو المزرعة. okay طبعا راني رايح لمنطقة هنبدل داري، نلقطو طعام باش ناكلو، نقتل برك هذا ما كان. اوه صح، جيبنا نطورو الاسلحة تاعنا، جيبنا نكسرو الديران خاوتي ولا ها ما كان، لا خليهم يشوفو الديران باش ما يجوش ليا يرقدو عندي. Okay هذه بلاصة ما فيهاش كهوف، انا نعرف قرية قدامها كهف. Okay يعني طايح لكم غير. Okay نطيحو له. Okay cobblestone، كسر cobblestone، cobblestone، فتحنا ال cobblestone خاوتي. راني فرحان بروحي، ومن بعد كي نجيب diamond نقول لكم واي diamond، هذا ما كان ال cobblestone انا فرحت فيه. Okay عم بالي واحد فيكم يفهمها، بصح ان شاء الله تكونوا فهمتوها. Okay باش نخدمو فرن باش راني طايح لكم غير. Okay باش نخدمو الفرن تاعنا، باش نقلو، ايه باش نقلوه. واش نديرو مالا؟ نشوفو، لا لا ثاني نشوفو. Okay نجيبو الفرن تاعنا باش نطيبو الاخرين تاعنا تاع اللحم تاعنا باش ناكلو، وثاني هذا ما كان. واش نديرو؟ Okay جمعت وقيله بزاف، شحال عندي؟ او كفاية. كيف عندي dirt، عندي dirt ما نحطو هنايا. جيب لنا ال dirt وافتح dirt. Okay روح للدار واخدم منه افضل فرن في الحياة. اسمع. انا وش نلقى ندي يصدق. okay، هذه المزرعة شوية فقيرة. اوف، فحم فحم، وش فحم؟ وش الطريق؟ اذا لقينا iron فيها، اذا ما لقيناش iron okay فيها فحم وفيها سنوات. okay، انا ما ندخلش للكهف خاطر عم بالي بلا نتبحر وما نلقاش داري. okay، وما نشوف فيها حتى iron. goodbye، دوك نجي لعندكم ندي لك فحم، خاطر الفحم نسحقه في الحقيقة. Oh my god، انا نكره خوتي بلوكة واحدة ما تقدر. اي صح، I am sorry. okay، ما تقوليش ثاني ايه. okay، راحوا للدار وندو فهم. okay، ال iron golem هذاك لازم يموت باش ندو iron. okay، وراهي دارنا؟ وراهي داري؟ دايما نتبحر. نعم، في ال crafting table ثم داري. okay، انا نكره كي تو شكت بيت، شكت بيت شكت. okay، هذا دايما يكون غالي. okay، bye bye. وش راك دير انت في الدار؟ روح روح روح، bye bye. او جاي ال iron golem، دوك نشوفوه من جاي. راح يبيالو. وقيل دوك يجي، دوك يجي iron golem. Okay، شحال نرقد انا ودي انا خالتي انا. okay، نخدمو فورنو، نحطو الفورنو. ممكن نحطوه، حط الفورنو هنايا. okay، وحط اللحم، no حط هذا اللحم هنا، وجيب لي هذو الشافالات هذو، وحط لي هذو هنايا ثم تقلاو، وزيد هذا المكان، ونروحو. okay، ثاني نخدمو خصونا ستيكات. okay، عندنا كاب، ايه عندنا ستيكات باينة، عندنا ستيكات باينة باينة باينة، عندنا ستيكات. خدم ستيكات، وجبنا هادي وجبنا هادي وجبنا هادي وجبنا هادي. okay، هذا جيبوه هنا، وهذا جيبوه هنا، وهذا جيبوه هنا، وهذا جيبوه هنا، وهذا جيبهم هنا، وهذا جيبهم هنا، وهذا جيبوه هنا، وراني فريتها. okay، درنا السيف ودرنا هذا. كي كمل هذا اعطوني الحسن، ندي شويه من ولا ما كاين الاخر. okay، خلاص هذا سما نحطو هذا ونستناو. okay، هذا ال barrel لازم كي يتعمر ندير فيه هذا ال barrel، ندير فيه المواد العزيزة عليا، ولا نقول لك حفصة دير فيه الاكل، دير فيه الاكل، خزن فيه الاكل. هذه هي، جيب هذو، ما جيب هذو، جيب هذو، جيب هذو، جيب وزيد جيب هذو، وزيد جيب هذو، وحطهم في ال barrel يا حبيبي. Okay، ما نحب نديرو هذا بشي، هذا ماشي اكل، هذا جلد، تاكل جلد no. Okay، نحطو هذو هنايا، هذو ما تاع الطعام نجو كي نكونو جيعانين ندو هذو. Okay، حط هذو هنايا، حط هذو هنايا، وزيد ارواح تشول لنا للفرن، ودير هذه هنايا وخلاص، ودوك تجينا افضل اكله في العالم. Okay، نخزنو هذا الطعام احتياطا. لا ما ناكلوش دوكا اللحم، هذا اللحم تاع خنزير بصح. يا خويا انا في لعبه، انا في لعبه وراك تقول لي لحم تاع خنزير. انا في لعبه، نكونوا في الحقيقه قول لي لحم تاع خنزير. اصلا علاه حتى تقول لي انا من بالي. Okay، انا نسيت بلا لا الطعام نحطوه هنا. Okay، نضربوها بماكلة. يو جمعت ولا هنا عندي. بالك ديما الدار، دو بالكم واحد نص الدار. Okay، نجيبو هذاك الفحم خاوتي ونكملو الحلقة تاعنا، خاطر راني حاسبني بلي راني طولت بزاف بزيادة، بزاف بزاف حقيقة، بزاف بزاف حقيقة. او بطاطا، او بطاطا، او بطاطا، حبيبي حبيبي البطاطا، كانوا متصوتي عليها. وجيب لنا بطاطا. واش ما يديهاش هذاك السيد، هذاك المزارع ما علاباليش واش من الدور تاعو في الحياة. الدور تاعو يا حبيبي انه يقوم بجمع هذه الاشياء. Okay، ندو بطاطا، ندو بطاطا، ندو بطاطا. كان لازم يجي يعاود يحرثها كاع. لا ما ديهاش هاك، ديها. Okay يا حبيبي. اوه حمار. Okay، انا ما فهمتش علاه فرحت حمار. اوه بطاطا سامة، هلو بطاطا سامة. Okay، دير هذه هنا، دير هذه هنا يا ودي، خليها. Goodbye. هي ديت لك على الخر تاعك بطاطا. Okay، هذه السامة هذه ما فهمتش اش دير بيها. Poison potato، عاود يرميها هكا وعاود يولي هكا باش ما تجيش، عاود باش ما تعاودش تجي ليك. Okay، نروحو نحطو البطاطا هذه تغلي. نروح نجيبو الفحم، نجيبو الفحم باش نقدرو نحطو البطاطا تغلي. الفكرة الرائعة والخلابة. Okay، ما عندي حتى فكرة بصح فاهم. هذا كنا نضربوه ضربة واش يدير ليه؟ نموت في 2 دقايق. واش من 2 دقايق؟ دقيقة، واش من دقيقة؟ يدي نص 10 ثواني. حرفيا خاوتي بزاف قوي، قوي بزيادة، يعني ضربك ضربة بصح يدافع عن القرويين ويقوم بإنقاذهم من الأمزاء. لا، مش الأمزاء، لا، لا. أمزاق، أزماق، من المأزاق، من المأزق، ينقذهم من المأزق، من المأزق. Okay، راهي رايحة الشمس، شم شم شمس. Okay، ندو شوية الاخر ولا غير خلعني الظل تاع البقرة يا وديت هي بقرة ولا على خلعي فيا. Okay، 8 برك يقدروا يديروا لك stack تاع الاخر، حنا نلقطو 10 برك. جيب 11 جيب. Okay، غدوة نعاود نولي خاطر دوك يجيو الوحوش وعن بالي بلي راه فيها روعة. Okay، راح فيها، رحت فيها، رحت. أوه، رحت فيها، رحت. دبر لنا اي دار نقول نسكنو فيها يا حبيبي. نوض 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 ارقد شبو. Okay، نروحو ندو الاخرين تاوعنا ومن بعد نعاودو نولو. Okay، ندو للدار، وراهي داري، وراهي داري. دايما نتبحر ولا غير دايما نادي. لازم نلقى حل، لازم نلقى حل لهذا المأزق الجبار والمأزق الخطير. ها هي داري. اليوم مجتمعين عندها نص الشعب، نص الشعب، نص. شو كدي ان هذا دايما نلقاه داخل. يقدر يفتح الصندوق ثم. شنو يقدر يفتح هذا؟ يدي من عندهم ماكلة. عن بالي تقدر. اخرج وراك، اخرج اخرج اخرج، روح غلق الباب. خرج عن بالي دوك يجي لي ال iron golem، دوك يجي لي ويقتلني. Okay، حط كاع الاخر هنا، وحط كاع ال potato هنا، وسن ال potato طيب. وكان معكم نصر من قناة بيتو، ما تنسونيش like abonner. وراكم تشوفوا في دارنا العزيزة. Est-ce que النهاية لازم تكون برا، كاني خايف يجي لي الاخر. Okay، والبناء المنزل، ماشي بناء المنزل، جبناه منزل. Okay، ترجع الوردة هذه كما بلاصتها، خربت علينا ال intro. Okay، رجع هذه كما بلاصتها. Okay، كان معكم مصطفى قناة بيتم، الزوج like، abonner و partagez فيديو كاع صحابكم. Peace.